يدون بأهلي يدون بأهلي ما بي حل فراق. العليلة أيام وقتها طلع الحسين من المدينة. يدرون بويا يا بويا يدرون بأهلي ما بي حل فراق. عمر الورد والمرض ما خلى بي وراك وراك حتى على صوت الهوى روحي تفر واشتاق بل جن الاقي هني ويشاب قول شباق يا ابويا بويا ظلام اللي قطع كل الذنوب